يا السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم غنتلاقى مع يوسف السحسح الاسطوره اللي تقريبا عنده 7 سنين ونص هو كيدور في افريقيا. تفرج في الفيديو هذا باش تسمع القصه ديالو وخلاصه اللي استخلصها من هذه التجربه هذه العظيمه. سحسح محمد، محمد قرد ليه. محمد عطاه قطعها كامل. المهم شوف. شبع اخويا. انا كندير واحد جميله. بقى لا، قول لي اخويا يوسف، يوسف قول لي شحال خرجتي من 2018، 2018 شهر 1 نهار 1، شحال من دوله درتي لحد الساعه؟ دابا درت 32 دوله. 32 دوله، شحال ديال الوقت في 4 سنين، 7 سنين و 7 سنين ونص وصافي تقريبا. l'Afrique داك الشيء اللي كنا كنشوفو في الميديا ما عنده حتى شي علاقه مع داك الشيء اللي عشنا. الحمد لله راه شافوا الناس كيفاش دخلونا لديورهم. l'Afrique شحال دابا؟ شهر ياك؟ شهر باش داز لبالي. هذا شنو هو هذا؟ باراسيتامول. بانادول، فيها باراسيتامول. هذا 500 غرام هذا. كوارتين. يلا ضربت واحد فيه، واحد فيه، وهنا vitamine C، نشوف هذاك فيتامين. هذا vitamine C. شوف يلا كتنوض من المرضى كتقول ça va. هذه واقيلا في هذه الخرجه هذه ديالي، هذه هي الثانيه ديال البوالي ديالي الثانيه هذه الخرجه هذه الثالثه. فين شدني؟ ثالثة شدي. شدني الاولى. الاولى ديال رمضان ولا ديك هي الثانية؟ لا، هذيك هي الاولى واقيلا. زيد اشنو من وراها؟ صافي هذيك. صافي 7 شهور، في 7 شهور هذه هي. انا الثالثة دابا. بسم الله. وفاش كنت مشدود في النيجر، ولكن الحمد لله هذيك ما كانتش بزاف. بسم الله. الحمد لله. المهم بعدا اللي جاي l'Afrique هادو ما خاصوش يفرط فيهم هاد الثلاثه هادو. شكرا بزاف للسي علي قاسم، هو اللي عطاهم لينا، الله يرحم ليه الوالدين. الله الا الليل كامل بغيت انا نعرق وزيد اليوم دابا النهار الثالث عاد بديت الدواء، النهار الثالث عرفتي ظهري كامل كيضرني، ما شكيتو المفاصل، التبوريشه، تبويعه تبوعت النهار الاول وكليت كليت الدوليبران وكليت باراسيتامول لكن ما داروش شي حاجه. واحد لباس. دابا كتحل عليه. عندك 10 تكلم، ما عندك 10 ولا قطعتي من هون 10. عندك كوانزا ما خير. طاري. كلشي مزيان. جيتي من هذه ولا من هذه؟ جينا من هذه. هذه زوينة. سهلا برا. جيتي من هذه البارح دفعنا، عرفتي كتدفع الليل كامل وحنا والطوره باقي دفعتو وعندكم جات باش تجوا، حنا راه منين دفعنا. من هنا. أييه. من البحر. ورا شوف والله خويا الهلال يوريك وحده، عرفتي توقف بحال هكا الناموس يعض في الظهر. عندك 10. هذا راح يقلب اليوم، هذا راح يقلب. هذاك الشيء اللي كاين. خشيتو؟ لا لا لا، خميتو انا. خميتو هذا. صافي، لا صافي بخير، كلشي مزيان وهذاك الله الدخيل. الدجاجه فين هي؟ الدجاجه خارجه ولد عمي، والله الا خارجه بخير. السحسح اليوم مجموعين عائله مشى جقار برميطه عند عباد الله، هي فاش كانوا غيطيبوا الغدا قلعها لهم. الله الا كاين بالله فيها شي كيلو ياك، غسلوها له عطا شي، عطا مغرفه، عطا مغرفه. مازال جاي شويه طباصل بغيت يقولوا. نديرو زعما كل حاجه نديروها بتفصيل. Hotel here and they have like Airbnb and they remove it from Airbnb. المدرسه راه عندنا واحد الدكه. براد. هاكا اليوم راه فين؟ حدا البحر، شحال هادي ما خرجناش للبحر. شنو سميت هاد البلاصه هادي؟ جيمو جينو جينو. مغيد مغيد، مغيد هنايا. هذا داك ال cheese اللي كان عطانا اللبناني، وهاد ال confiture تا هو كانت صايباتو هذيك السيده في الدار، وهذا العسل لقاه و لقاه فين لقاه؟ العسل ما عرفت. ديال السحسحة. ديال السحسحه. وجاب شحال شريتي هذه؟ 30 درهم. 30 درهم. دابا ندوق ال original. Original من Original. النحله، من قصدي بدي النحله. السلام عليكم. راه قال لي السحسح. قال لي راه غتمشي تلقاو تشري. قلت له شوف قسم معانا ما كاينش تشري. السلام عليكم نادين. We just meet نادين. وعليكم السلام. شنو سميتك؟ نادين. نادين، okay. تلاقينا نادين، she was with traveling with سحسح. For how long now you are traveling together? Since August. شحال من شهر؟ حسب بعدين جاي. واش عارف انا اوغوست كاع ما عارف انا اين شهر أصلاً. شهر 8. 8، 8 و9 و10 و11 و12 و1 2 3 4، دابا 9 شهور. Wow، 9 months. It's good. 9 months. How many countries? Wow. Kenya, Tanzania, Malawi, Oui. I think it's even 9. Zambia, Botswana, Namibia, Angola, Congo. Zimbabwe. Oh, 9. Zimbabwe. Zimbabwe 9. Wow, 9. 9 in 9. Wow, but before this trip, where have you been? The first trip in Africa? I was Rwanda, Uganda, Kenya. I was Rwanda? also across Europe. You fly from Germany to Rwanda and from Rwanda? Rwanda, Uganda, Rwanda? Kenya. Kenya. Yes. Okay, Burundi? No? No. Yeah, you didn't try it this time. علاش ما ديتيها بوروندي؟ Burundi is very expensive. Wow. I think the border is closed between Burundi and Rwanda, so you have but to it's go close. through Tanzania and then Rwanda. Yeah, exactly. Yeah, Oui, very madame. happy to meet you. Madame Marie. Madame Marie, ça va? Mary. Marie, ok. Vous êtes à quel âge? J'ai 15 ans. Enchanté. Ouais. And vous êtes habite ici? Ah, en fait, je n'habite pas ici, je suis brassavilloise. Je suis juste venir ici, passer des vacances après, pour partir à Brazzaville. Ok. Ça fait combien de jours que tu es là? Bah, ça fait une semaine et 4 jours. Une semaine. Et ça reste combien de jours pour finir les vacances? Un mois. Un mois. Ça, c'est la vacances de la dernière année ou? Juste. Ok, le grand vacances. Des C'est le juin. grandes vacances. Ouais, Juin. c'est le juin. 2 mois, 2 mois. Ok. Juin. 2 mois Ah, de yeah. vacances. Ouais, 2 mois, pas des grandes 2 mois. vacances. Mais les Ah, ça, vacances c'est après bon, le juin. C'est pas avant le juin. Non, le mai, après le juin, on termine. Oui, en juin, tu termines. Ouais. Ouais. Après les vacances jusqu'en septembre. Juste en octobre, Octobre. Wow. après c'est la rentrée. خلي عندنا التصوير خويا. محمد زربان، ال baguette، ال baguette، شحال من خبزه جايب تما؟ 10. 10. الواحد خبز. Ramène, ouais, ramène, he bring 10 bread. خويا يوسف، خويا يوسف هو اللي غيتولى اليوم المهمه. احنا وقت سيدنا موسى. ها وحده. اش وحده؟ أما وقت سيدنا لا. موسى راه زين. اي شوف، بلا ما دير لنا خي السحساح تجيب لنا الرقاد صافي. الكوزه اللي كتجيب الرقاد. اي عرفت، راه ما كتجيبش هي الرقاد، لكن بلا ما صافي وحيده هي اصلا كتجيب وحيده. شنو هو؟ ماشي مشكل سهل. تعرفها من اي صافي بارك، ناضي ناضي اخويا السحسح ناضي. يا راه الجميع. نشعل لكم النار يا. شعلنا النار. النار يا النار. احنا سيدي. هذا راه السحسح اللي صرع السحسح محمد، محمد قرد ليه. محمد قطعها كامل. Oui، المهم شوف. شبعوا خويا. نتوما والله الا بطاطا كامل. سير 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 سير، ويل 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 ويل. الله يبارك. انا خايفه من الدجاجه تتحرك. سنينا واحد دجاجه، هذيك هذيك يا يز. القن هذيك هذيك. عندك قال لك لا كليتيها، هذيك الا كليتيها كيجي عرسك في الشتاء. انا كاع ما مجوجين اخويا. خليه يجي في الشتاء ولا يجي في الرعد. جوج. This is the important part. This is very delicious. والله. Very delicious، انا حبه احداها. الله اخويا انا دريت معاه ولكن مزيانه. انا عطيني، انا زيد عليا اخويا، خويا عطيني هذه بالخبز. بسم الله. انا هذه خليها لي الاخر هذه. ضربه وحده صغيره والله لا. محمد طيب داكشي ديال فم الواد، ديال فم الواد. ورانا نيت بحال قلتي في فم الواد، ها هي ديك القنه اللي Oh l'amigo, l'amigo. انا كندير واحد جميله. مقيلة مقيلة الصح. هذا محمد. محمد السالكي راه دار عمرنا واحد البراد دير ديال معاك الشاي. السيلفي باش انا ندور طبعي. خرجنا من ديك البلاصة فين كنا بايتين وجينا هنا حدا الكودرون، ايوا نفطروا ان شاء الله. احنا نتوكلوا على الله، غادي نمشيو لجهة كابيندا. يوسف bon noir ان شاء الله. Bon noir، برازافيل، برازافيل غابون. ان شاء الله يا رب. الله، غابون، كاميرون. ان شاء الله. احنا غاديين نيجيريا، احنا جايين. ها احنا قول لي اخويا يوسف، يوسف قول لي شحال خرجتي من 2018؟ 2018 شهر واحد نهار واحد، شحال من دولة درتي لحد الساعة؟ دابا درت 32 دولة. 32 دولة. شحال ديال الوقت في 4 سنين، 7 سنين و 7 سنين و 7 سنين ونص. 7 سنين ونص. 7 سنين ونص. اللهم، شحال من كيلومتر تقريبا؟ ما تقريبا. عرفتش، ما بديتش بال compteur، ما المهم بغات تكون 50,000. اه وتكون كثار، وانا راه في 50,000 تقريبا دابا، 55. تكون كثار، تكون كثار، الله يبارك. احسن دولة المهم اللي فيها دوزتي فيها شي mémoire زوينة بالنسبة لي؟ كلهم، ما عنديش احسن دولة، ولكن كل دولة كل دولة فيها حاجة زوينة. ولكن كتبقى South Africa هي رقم واحد، هذه لا نزاع فيها، دولة متقدمة وفيها بزاف د الحوايج، بحال الناس اللي عزيز عليهم السفر وال outdoor، هذيك هي الرقم. عندك بوتسوانا، ناميبيا، South Africa، هادو مزيانين، كتلقى فيهم الناس فاهمين اش كدير وكيفهموا. كتبقى اكفس دولة هي جيبوتي، يعطيوني فيزا فابور ما رجعش ليها. مازال داك الناس مازال ما كيفهموش شنو هو السفر وشنو هو السائح وكيفاش يحترموا السائح وهذاك الشيء. هذيك مقبرة الأحلام، فراس كاع اللي كان كيمشي كان كيوحل تما ولا كتعكس ليه الوجهة ديالو. انا ما وحلتش، غير ما عجبنيش التعامل ديال الناس. تقريبا الشخص واحد، واحد البنت، تقريبا البنت الوحيدة اللي تعاملت معايا مزيان في ديك جيبوتي، كان عمرها تقريبا كان شي 16 سنة وهذاك، ولكن كان عندها واحد التعامل ديال شي واحد كبير، كانت تعاملت معايا زوين، كانت عطاتني بلاصة فين نخيم وبلاصه، وكانت تعطيني الماكله، زعما ما شافتنيش ما الشيء الاخر. كان عندهم مازال دولة بزاف خاصة بزاف، ونفضل الكونغو الديمقراطية على جيبوتي. الكونغو الديمقراطية كانت بالنسبة لي أنا دوزتها كانت مزيانة، زعما تلاقيت ناس ما حدهم كيعرفوا المغاربة، كيحترموا المغاربة وداك الشيء. وشي expérience، شي حاجة استفدتيها في هذه الرحلة كامل؟ استفدنا بزاف في الرحلة. المهم شي حاجة خلص، لا عطينا شي حاجة استفدتيها. استفد اول حاجة خاصك تقاتل على الاحلام ديالك، هذه اول حاجه، كيفاش تقاتل عليهم. استفدت كيفاش الانسان تيتغير ملي تيكتشف ثقافات اخرى، كيشوف ناس جداد، كيشوف ثقافات، وتيشوف زعما كيشوف حوايج جديده، يعني كيتبدلوا له النظرة ديالو، ما كتبقاش عندك ديك العصبية عاوتاني ما بين المسلمين والمسيحيين، يعني كل واحد كيختار الدين اللي كيشوف انه مسلكو. والحمد لله راه المسلمين كرمونا، المسيحيين تا هما كرمونا، يعني ما كاينش، ما كتبقاش تاخذ، ما كيبقاش عندك ديك الوجهه، ماشي وجهه نظر ولكن احكام مسبقه، ما يكونش عندك واحد الاحكام مسبقة يعني. ما كيهمش، بعض كيهمش. المرات كتلقى الخير في مسيحي وما تلقاش مسلم، بعض المرات عاوتاني العكس، تلقى مسلم داك في خير الشيء لا مسيحي. ما على حسب الانسان اللي تلاقيتي هذاك الشيء معاه اللي شكون كاين، هو. بلا نطوب حشر في كل ديانه. يعني ملي كتلاقى مع الانسان كتشوفوا شكون هو بعدا. واكتشفنا بزاف الحوايج، اكتشفنا ان اي حاجة ما كتجيش سهله، يعني خاصك واحد الخدمة وخاصك تكون تتقاتل على راسك، يعني تغتنم الفرصه. وتعلمت كيفاش نكون responsable. السفر كيعلمك تكون responsable، تيعلمك بزاف د الحوايج، يعني ماشي كتسافر باش تشوف الاماكن، ولكن عاوتاني كتسافر باش حتى انت كتبدل وصافي. تقريبا l'Afrique داك الشيء اللي كنا كنشوفو في الميديا ما عنده حتى شي علاقة مع داك الشيء اللي عشنا. الحمد لله راه شافوا الناس كيفاش دخلونا لديورهم، كيفاش. كيفاش عرفوا علينا وكرمونا. يعني كاين واحد بزاف الحوايج يعني وافريقيا ماشي فهمتي، افريقيا بنادم خاص يجي ليها باش يتعلم، ماشي باش ما يديرهاش content زعما، فهمتي. باش خاص الانسان يجي باش يتعلم، حيت افريقيا كتعلمك بزاف، كتستافد منها وكتولي ممتن. يعني راه كما انت دابا وقيلا ملي رجعتي للمغرب راه بزاف الحوايج وليتي ممتن. يعني ما كيهمش واش عندكم طواليت فيها السخون ولا فيها البارد، ملي كتشوف فين كنتي تدوز، يعني ماشي الماكله، عاوتاني الماكلة اللي عطاك راه قسم الله راه كتاكلو، يعني حيت صافي. كتلقى بنادم مسكين هز machete وقفه وكتوقف عليه، هو كيجي عندك كيقول لك مالك؟ كتقول ليه بنقرا فين نحط la tente، كيقول لك تبعني. يعني كيديك، ما عنده والو مسكين. كيعطيك فين تبات ويحاول يقلب لك باش تعشى وكذا، يدير المستحيل على ودك. هذاك الشيء تنجي دابا ملي ترجع للمغرب غتولي بحال دابا واحد باغي يدوش، بالنسبة لك كتولي شي حاجة عادي، يعني دوش، بلاصة فين يبات، واحد الماكله. يعني غترجع للمغرب غيولي عندك شي حاجة اساسية انك تعطيها للانسان، حيت شي حاجة كتشاركها مع الانسان ماشي. كاين بزاف د الحوايج ملي غترجع للمغرب غتلقى راسك تبدلتي وغتلقى راسك منفتح على بزاف د الحوايج وكتفهم بزاف د الحوايج، وما تلقاش عندك هذيك النظرة السطحية على افريقيا. يعني ملي كنريح معاك كاميروني راه كتعرف شكون هذا الكاميروني، شنو القبيلة ديالو، اللغة اللي كيهضروا، يعني ما كتبقاش عندك معرفة سطحية على افريقيا. وهادشي اللي كاين، وكنتهلاو في سي محمد، تا هو راه غادي، تا هو راه غادي في هذا المنوال، تا هو غادي في هذا المنوال حتى يديو له بيكال. وهذا السحسح كتبنا الله نعاود نتلاقاو معاك. تلاقيت معاه في 2018 اول مرة تقريبا في النيجر، عاد من بعد عاد ثاني في جنوب افريقيا ثاني مره، تما جاو بزاف المرات. ودابا تقريبا بعد شحال دابا، 6 سنين دابا باش تلاقينا، شي 6 سنين دابا عاوتاني عاود تلاقاتنا الوقت في الكونغو عاوتاني. سبحان الله العظيم، الله يلقينا. اي اخر مرة زنزبار، اي دوزنا البوناني مجموعين. كان احسن بوناني ديال راس. والله تا احسن بوناني دوزنا هو هذاك. كنا بورجوازيين. وين عمرنا كلينا حنا ال crevettes وال lobster. والله يلقينا شي ساعة زينة ان شاء الله. هنا الاخوان هو النهار الاول ديالنا في انغولا، بالضبط في كابيندا. خرجنا الحمد لله من الكونغو بخير وعلى خير، تفرقنا مع يوسف السحسح، وهذا هو اول نهار عندنا في انغولا. Okay، صباح الخير يا اخوان، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. شحال هذه ما صورت. بعدا على فكره، البارح دخلنا الكابيندا الحمد لله الانغولا. اليوم عندنا ال ferry اللي يسر الله مع 8، دابا تقريبا شي 7 وشويه. غادي نمشيو عندنا باش نقطعوها، يفتحوا مع 8 باش نقطعوا، الوحدة عاد كيركبوا ان شاء الله. نمشيو نقطعوها، نقادو ال bagage وداك الشيء ديالنا ان شاء الله، وان شاء الله تدوز كلشي بخير وعلى خير. من بعد ما فطرنا قبيلة فاش شفتونا فطرنا، جينا للبلاصه فين كاين ال bateau باش غادي نمشيو لصويو ان شاء الله، باش نخرجوا من كابيندا. تما فاش مشينا تلاقيت الزحام بزاف. كنت بعدا تما في 7 الصباح، قالوا لينا باللي يجوا مع 8 عاد كيبداو. رجعنا مع 8 تقريبا وشويه، 8 و15 دقيقة ولا 10 دقائق بحال هكاك. جينا وحنا نتلاقاو عامر بالناس تما. قلت له عساس بغيت نقطع، هو يقول لي شد التيكيتا هي الاولى. شديت التيكيتا، المهم بعيدة بشي 158 ولا شحال، لا 173، وحنا كنا في 58. صافي بات لي بزاف، مع بقيت مصدوم انايا كيفاش هادشي بزاف ديال الناس. هو يشوفني واحد، هو يعيط ليا قال لي نقر على داك الباب وسير privé. نقرت عليه ما فتح حتى واحد، جا بقى كينقر كينقر، فتحو قال لنا تسناو واحد شويه. بقينا كنتسناو واحد شويه. صافي منين سالا وجات خرجت عندنا واحد البنت، سبحان الله هذيك البنت كتشبه بنت عمي، سبحان الله العظيم كتشبه ليها في الملامح ديال الوجه، ما فكرتني غير فيها حتى هي سبحان الله. صافي جات لعندي قالت لي بخير كلشي مزيان، قالت لي كتهضر ب l'anglais، قالت لي باش نقدر نعاونكم وكذا. تا بغينا سميتو. بغينا نقطعوا باش نمشيو صويو. قالت لنا فين انت؟ قلنا لها اليوم. قالت لي واش عندكم ماطر؟ قلت لها عندنا بيكالات. صافي هي تقول تبعوني، عطينا باسبورات. دخلنا مع محمد عندها لداخل. صافي جلسنا تما، جلسنا، قطعت لينا مسكينه بجوج، قطعت لينا مسكينه بجوج، قطعت لينا. قلنا لها وال bagage ديالنا بيكالا؟ قالت لنا بلاتي تسناوني. بقات كدوي في التليفون حتى سالت شي امور ديالها. صافي وهي سميتو هي تقولنا جيبوا بيكالات ديالكم. جبنا بيكالات، دخلناهم، ما عبروا ما والو، عطيناها التيكيتات، مشات قادات لينا ال bagage. هو normalement عندنا الحق في 40 كيلو الواحد، ودارت لنا 20 كيلو في ال bagage في ال ticket. صافي ودفعت البيكالا. قلت بغيت نحيد السيكان، قالت لي بغيت تصيفطها بحال هكا حتى هي. قلت لها شكون حسن؟ قالت لي غير رد السيكان باش تمشي لك complet، ما تضيع عليك حتى شي حاجه. قلت لها شكرا بزاف. صافي وانا سديت داكشي وعطيته ليا. صافي عطيناه ليهم، صيفطنا داكشي. سبحان الله، داكشي سبحان الله، ربي سخر الامور، ما عرفناش كيفاش داكشي تيسير الله، داكشي تيسير الله. كاين شحال من واحد فوت بزاف تما وبقى سميتو هذاك aller-retour وهز حط، هذا جاب الله داكشي فيه التيسير بزربه. خصوصا محمد كان عنده ال bagage غيكون زايد. انا باقي بيكالا ما كانش غادي توصل 32 كيلو ولا 34 في كل شيء، هو عنده بزاف. كنا قلنا نعبرو ديالي هي الاولى، الا ناقص عندي الكيلوات يبدا يعطيني نزيد تنكمل الكيلوات، عاد التعبر ديالو الا زايدة شي حاجة غنخلصوها ان شاء الله. فالحمد لله تيسرات الامور، اللهم لكم الحمد. حتى البارح في الحدود تيسرات، ما صورت لكم والو، داكشي الحمد لله داز زوين ومقاد هو هذاك. صافي نتمنوا من الله نركبوا ونمشيو نوصلوا للصويعه الثاني ونوصلوا لواندا بخير وتكمل الرحلة بخير وعلى خير ان شاء الله. وصلنا هنا النوبة ديالنا باش غادي ندوز نطلعوا في ال bateau. كدوز من واحد الصف هنايا كامل، دوز كلشي داكشي اللي عندك في السكانر، تما كدوز عند ال bagage ديالك ان شاء الله. ان شاء الله يدوز كلشي بخير وعلى خير. normalement مع الوحدة كيبدا داكشي تعطل الصراحه، دازت الوحدة 10 دقائق هادي ومازال ما ركبناش. عرفتي شنو؟ من هنا. صافي صاحبي البيكالات كيبان لك البيكالات جايين، كل واحد جاي بيكالا بيكالا داهم حتى ال bateau عاد ردهم هنا باش يصورونا معاهم. علاش زعما علاش ما يدونا حنا لعند البيكالات ويصوروا؟ تصوروا تما ونجي. باش ما يعذبوك، فهمتي؟ ما بغاوش يعذبوك. لا باقي التصاور اللي صورنا هذاك الصباح ما مقبولين، قالوا لي خاصنا بالبيكالات ديالنا، بالبيكالات طلع هذاك. عرفتي البيكالات راه لاحوهم، راه ماشي وقفوهم. راه باين. اي هاي لعبوني والله يا خويا. انغولا، you welcome to Angola. ها انتم كيفاش لاحوا البيكالات، ما كيعرفوا تيوقفوهم. ما عرفت الصراحه. شوف بيكالا كيفاش لاحوهم. Why they are dropping like this? Veja. تصورت اياه؟ لا تصور. صافي صافي، بارك عليك، يلا. اخيرا عطلونا تقريبا واحد ساعة و45 دقيقة باش تعطلنا. دابا ركبنا في الطوبيس غادي نمشيو نهبطو ان شاء الله الداخلة ديالنا. تعطلوا بزاف، ساعة و45 مشى طالع غير معقول في افريقيا. Aqui não tem, é só paquistanês, eles também não são brancos, são negros. Um alemão até tem mais pobreza. Olha, eu aprendi assim, também eduquei assim meus alunos. Quando alguém senta com uma foto, tem humildade, ficam só calados, é falta de educação. Mas está claro. Obrigado. Obrigada. هي هنا في. وصلنا ركبنا شي نص ساعة وحنا démarrer، بغا يخرج وما خرجش. من الصباح حنا كنتسناو شحال تقريبا، مع شحال دابا؟ 4. اكثر من نص ساعه. 3:45، شحال؟ بحال هكا، اكثر من نص ساعه وراك كلشي راكم démarrer. Normalement خاصنا 4 نوصلو تما. يلا يلا معانا، يلا يلا يلا. يلا. هذاك الكاميو ديال الغاز. كاميو. ال bateau ديال الغاز، ال bateau ديال الغاز. وروقار هو ما عرفتش هاد الساعة هي اللي غنوصلوا فيها زعما ليه ولا لا. غنكملوها في الظلام.